اللهم إني أسألك الأمان من ظلمة القبر وضيقه، والأمان عند سؤال منكر ونكير، والأمان يوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض، والأمان إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها، والأمان يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار، والأمان يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. اللهم إني أسألك الأمان من ظلمة القبر وضيقه، والأمان عند سؤال منكر ونكير، والأمان يوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض، والأمان إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها، والأمان يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار، والأمان يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. اللهم إني أسألك الأمان من ظلمة القبر وضيقه، والأمان عند سؤال منكر ونكير، والأمان يوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض، والأمان إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها، والأمان يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار، والأمان يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. اللهم إني أسألك الأمان من ظلمة القبر وضيقه، والأمان عند سؤال منكر ونكير، والأمان يوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض، والأمان إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها، والأمان يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار، والأمان يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. اللهم إني أسألك الأمان من ظلمة القبر وضيقه، والأمان عند سؤال منكر ونكير، والأمان يوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض، والأمان إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها، والأمان يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار، والأمان يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
اللهم إني أسألك الأمان من ظلمة القبر وضيقه، والأمان عند سؤال منكر ونكير، والأمان يوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض، والأمان إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها، والأمان يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار، والأمان يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.